ازيكم عاملين ايه يا جماعة؟ الفيديو بتاع النهاردة هو بمناسبة عيد الام، وقبل كل حاجة كل سنة وكل الامهات طيبين يا رب، وربنا يخليهم لنا هم وابونا واهالينا كلهم يا رب. النهاردة مين اللي بيتفرج عليا في الفيديو؟ هو انتوا اللي هو يعتبر الابناء. فانا مش هطلع عشان اقول لكم حملتنا في بطنها 9 اشهر والكلام ده كله، كلنا عارفين قيمه الام وعارفين هي بتتعب عشان قد ايه بجد قوي. فانا في الفيديو ده جايه عشان اقول لكم احنا نعمل لهم ايه في اليوم ده. طبعا وبرده مش هقعد اقول، كلكم عارفين الكلام ده وناس كتير قوي قاعدوا يقولوه، اللي هم السنه كلها ومش هو يوم واحد بس. احنا زي اليوم ده نحسسهم اكتر بقيمتهم، زي لما انتوا حد بيجي في عيد ميلادك يقوم يحسسك اكتر بقيمتك. دي برضو بالنسبة لهم حاجة ان احنا في اليوم ده نحسسهم اكتر بقيمتهم. فاللي عايز يتفرج على الفيديو وياخد شوية افكار كده بسيطة قبل عيد الام، يلا يكمل معايا الفيديو. هبدأ بان انا هديكوا شوية افكار صغيرة كنت برضو بتكلم فيها مع صحابي واحنا طلعناهم مع بعض. قبل اي حاجة، مش الموضوع في الهدية مش عشان هي حاجة غالية او حاجة رخيصة، يعني والله لو الواحد مجرد جاب بوكيه ورد وافتكر بيها امه دي هتفرحهم جدا وهتخليهم مبسوطين قوي. فاللي هو في الاول بقول لكم ما تنسوش لو هدية حاجة بسيطة ان شاء الله، لو وردة. تاني حاجة، لو عايزين فكره مختلفه زي ما بقول لكم، قعدت اتكلم مع صحابي ففي حد من صحابي قال فكره حلوه قوي، ان ممكن اليوم ده لو انتوا فاضيين فيه تقضوه معاها من الصبح لحد اخر اليوم، بان انتوا مثلا هتخرجوا في حته وخرجوها. بجد الامهات ساعات سواء بتشتغل او سواء قاعده في البيت فهي حياتها اكتر واحده فينا فيها روتين، فلما تيجي في يوم تكسر الروتين ده، وبنكسر الروتين ده عشانها، عشان احنا عايزين نفرحها هي وعايزين نخرجها هي، فده هيبسطها جدا. تخرجوا مع بعض، تتفسحوا، تدخلوا سينما، تروحوا تتغدوا بره، فدي حاجه هتفرحها قوي. تاني حاجه كمان برضو ممكن الواحد يعملها، لو انت بقى مش هتجيب لها هديه ولو انت مش فاضي انك تخرجها وراك، مثلا انا واحده والله يا ماما لما تشوف الفيديو ده انا بجد كان نفسي ان انا اخرجك، بس انت شايفه الميد تيرمز جامعه. فممكن ان احنا نقضي معاها اليوم، او على الاقل نبقى فاضيين لها او نبقى قاعدين معاها في البيت. ده زي ما بيقولوا اضعف الايمان، ان الواحد يكون قاعد معاها في البيت. بالذات الولاد يا جماعه بلاش ان انتوا تسيبوا امكم في اليوم ده، يعني ما حبكتش الخروج في اليوم ده مع صحابكم، ما انتوا بتشوفوهم طول السنه. فممكن الواحد ان هو يقعد مع امه في البيت. قولوا لها يا جماعه كلمه حلوه، يعني ده الكلمه الطيبه صدقه. تخيلوا لما تاخدوا ثواب الكلمه الطيبه وتاخدوها الصدقه وفي نفس الوقت رضا الام، يعني ضربتوا عصفورين بحجر زي ما بيقولوا. حاولوا ان انتوا زي ما بقولكوا تقعدوا مع امكم في البيت، تقضوا اليوم معاها، تقولها كلام حلو وتحسسوها بقيمتها. والله العظيم بيفرق معاهم وبيتبسطوا جدا جدا جدا. برضو حاجة تانية، لو انتوا امكم بتحب لمة العيلة، احنا اصلا ساعات بنعمل كده كتير مع عيلتنا، ان احنا بنتلم احنا وجدتي وخالاتي وبنحتفل مع بعض. لو هناكل حاجة حلوة او حاجة بيتبسطوا هم اساسا بلمة العيلة، وان احنا ملمومين كلنا مع بعض كبار وصغيرين. فممكن برضو تعملوا الموضوع ده. وبس دي كانت افكار بسيطة قوي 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 وفيديو بسيط لحد ما اخلص الميد تيرمز. معلش انا ممكن اكون مش قوي في الفيديوهات الفترة دي بس عشان عندي امتحانات في الجامعة. ويا رب يعني يا ماما في الاخر معلش عايزه اقول لكم حاجه، كل سنه وانتي طيبه يا ماما، ويا رب يعني تكوني مبسوطه وربنا يخليكي لينا انتي وبابا وما يحرمناش منكم ابدا، ويا رب يكون حلو، يوم حلو عليكي ومش بعيد الام برضه في الاول وفي الاخر. بس الواحد يبقى عايز يحسسها كده بقيمتها في يوم كده يعني. وبس كل سنه وانتي طيبه وكل الامهات طيبين، ويا رب كلكم تتبسطوا مع اهلكم وربنا يخليهولكم. وما تنسوش تعملوا فولو على فيسبوك وسبسكرايب على يوتيوب، وان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجاي، وباي باي.